مرحبا بكم مستمعينا في فقرة سؤال على الطاير. اليوم سألناكم تعرفوش شجرة الدر، وكانت هذه إجاباتكم. نعرفش نوار نوع نتاع نوار، منعرفش. شجرة الدر bon نعرفها قصة ما. شجرة الدر هي شجرة كما نقولوا احنا يعني فيها لؤلؤ. والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبة وعمال. شجرة. والله شجرة الدر نعرفها، أما خويا ديما نسمع بها في المسلسلات، نسمع بها في ما جيتش قدامي باش تعرفت عليها. نحب نعرف الحاكم وين. عندها رمز شجرة الدر، ترمز الجمال، ترمز الشموخ. اسم شجرة الدر هي اسم معناها قديم، اسم. شجرة الدر هي ملكة تركية حكمت مصر 80 يوم، تعرفت بالجمال متاعها وشاركت في الحرب الصليبية اللي صارت في المشرق عام 647 هجري. كان معاكم أسامة في سؤال على الطاير، موعدنا غدوة في سؤال جديد.